وعدتكم. اليوم باش نقول لكم الوصفة اللي باش تخليك شباب على الدوام. ايه، هذيك هي الابتسامة. الابتسامة هي أرخص وأبسط وأحسن عملية تجميل نجم نقوموا بها في حياتنا، على خاطرها تطلع الكولاجين في وجهك وتخليك منور على الدوام. زيد على هذاك تنشط الدورة الدموية، زيد على هذاك تطيح ضغط الدم. أهم حاجة تقوي المناعة، وما أدراك ما المناعة في زمن الكورونا. راحة البال هذه الكل يا جماعة، وراحة المخ باش تخليكم تعرفوا تفكروا وتاخذوا القرارات المهمة في حياتكم. الانحناء الصغير هذايا اللي ترسمي على وجهك يخلي برشا مواقف صعاب يوليو ساهلين، مجرد انك وليت تعرف تفكر وتنظم افكارك. اي انت ابتسم، خلي حياتك تنور، وكما تقول ايمان خلي معنى لحياتك بالابتسامة الجميلة هذه. اعملوا subscribe و surtout ما تنسيوش محليها الدنيا. bye bye.